الهمة لطالب علم الشرع سواء كان رجلا أو كانت امرأة. طيب السؤال مهم للدخول في هذا العنصر، وهو أن كل واحد منا يجب أن يسأل نفسه هذا السؤال: لماذا أطلب العلم؟ هل العلم اليوم نوع من أنواع الترف؟ هل العلم اليوم وسيلة لتحصيل المكاسب الدنيوية؟ هل العلم اليوم عادة؟ طيب إنسان تعود أنه يتدرج في التعلم إلى الدراسة الأكاديمية. هذه النوايا كلها لا شك أنها نوايا غير خالصة لله عز وجل، لأنها نوايا مقصدها مقصد دنيا. لذلك الذي يجب أن ننطلق منه: لماذا أطلب العلم الشرعي؟ هذا أول سؤال يجب أن يسأل الإنسان نفسه. هذا السؤال ليس سؤال آني مؤقت، وإنما سؤال يجب أن يصاحب طالب العلم على الدوام. كل يوم يجب أن يسأل نفسه هذا السؤال: لماذا أطلب العلم الشرعي؟ أما الجواب الذي يجب أن يكون: أولا أن العلم عبادة، مثل ما الواحد يصلي كل يوم فهو أيضا يطلب العلم كل يوم، بل طلب العلم مستمر مع الإنسان أكثر من الصلاة. الصلاة تنتهي بالتسليم، الحج ينتهي بطواف الوداع، الصيام ينتهي بدخول شهر شوال، بينما طلب العلم يصاحب الإنسان إلى أن يموت، ليس له لا وقت ولا انقضاء ولا زمن ولا مرحلة جامعية 4 سنوات ينتهي الأمر عند هذا، وإنما هو مستمر مع الإنسان إلى أن يلقى الله عز وجل. هذا هو الذي يجعل الإنسان يحرص على نيل العلم الشرعي. لذلك الإمام أحمد انتبه لهذا المعنى رحمه الله تعالى. قيل له رحمه الله تعالى: طلب العلم أهم أم الطعام والشراب؟ ماذا قال؟ طلب العلم، أن الإنسان يحتاج إلى الطعام والشراب مرة أو مرة، وطلب العلم يحتاجه بقدر أنفاسه. قدر أنفاسه يعني أنه لا يستغني عنه. لذلك لما نقول طلب العلم عبادة، بعض الناس إذا ذكرت العبادة أول ما ينقضح في الذهن شنو؟ قيام الليل وصيام النهار، لكن لا يفطر إلى أن هناك عبادة أعظم من قيام الليل وأعظم من صيام النهار وأعظم من الصدقة، وهي العبادة التي نفعها متعدد من الناس. هذا الأمر أو هذا الجواب الأول الذي يجب أن يستشعره كل إنسان، وهو أن طلب العلم أطلب العلم لأن طلب العلم عبادة. الأمر الثاني أيضا طلب العلم من أشد أكثر العبادات التي جاءت ذم الرياء فيه، يعني ذم الرياء في الصلاة جاء في حديث وحديثين، ذم الرياء في الصوم جاء في حديث وحديثين، بينما ذم الرياء في طلب العلم أحاديث لا تحصى ليس لها عدد. من طلب العلم ليجاري به العلماء أو يماري به السفهاء فليتبوأ مقعده منه. مع أنه طلب العلم كلكم يحفظ الحديث: أول من تسعر بهم النار. هؤلاء الثلاثة مختلفون في أعمالهم لكنهم متفقون في ذهاب النية من قلوبهم، اللي هو قضية المراءة في علم. إذن هذا أيضا الجواب الثاني، وهو عظم الأثر المترتب على من لم يخلص علمه لله عز وجل. أيضا الأمر الثاني أو التوجيه الثاني: طلب العلم ليس حظ النساء، ليس حظ الرجال، وإنما هو حظ الرجال والنساء. بعض النساء اليوم يعتقدن أن طلب العلم هو شأن طلاب العلم من الرجال فقط. هذا غير صحيح. طلب العلم بدأ القرآن قص علينا قصص لطالبات علم عندهم من العلم الذي عصمهم من الوقوع في كثير من المزايا، على رأسهم آسيا امرأة فرعون. ما الذي جعلها لا ترضخ لكفر زوجها وتستمر معه؟ ما رزقها الله من العلم. أيضا ملكة سبع بلقيس لما قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها، مع أن الرجال أشاروا عليها بالخطأ وهي أشارت عليه بالصواب. لاحظوا هنا المرأة فاقت الرجال في العلم، وهذا الجواب منها لا يدل إلا على وجود العلم عندها. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وهم لا يشعرون. فدل ذلك على أن العلم، يعني الله جل وعلا في القرآن أشار إلى قصص هؤلاء العالمات لأجل أن نأخذ منهن عبرة. أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها، الصحابة خيار الصحابة كانوا إذا اختلفوا في مسألة رجعوا إليها يسألونها فترجح أحد القولين رضي الله تعالى عنها، وقصصها في ذلك معلومة. لذلك قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى: لو وضع علم عائشة في كفة وعلم نساء العالمين في كفة لرجح علم عائشة رضي الله عنها. إذن هي يعني لا شك أن الله رزقها من العلم الشيء. لذلك الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى كان يستعد، يعني يقول: ما كنت أجتهد في التحضير لدرس من الدروس إلا في الدرس الذي تحضره امرأة من النساء، نسيت اسمها، موجودة في الكتيب. لاحظوا شيخ الإسلام ابن تيمية على جلالة علمه وعلو قدره ما كان يحضر المحاضرة اللي فيها المرأة هذه إلا يستعد، لأنه يعلم أن شنو عندها من العلم الذي تجعلها تستدرك عليه وتناقشه وتصحح ربما بعض ما يقوله. لاحظوا قدرة هذه المرأة على، يعني ابن تيمية بنفسه يصرح باسمها وعندها الرهبة من لقائها، ولا شك أن مثل هذه المرأة يدل أن ابن تيمية إذا وصل هذه المرحلة يدل على سعة علمه. إذن يجب أن نخلص إلى قضية مهمة جدا،
أن العلم ليس حظ الرجال وإنما هو حظ الرجال والنساء. لذلك اليوم لو سألتم أنفسكم كم يوجد اليوم بيننا من المفتيات من النساء؟ في أحد؟ يمكن لو وجد ربما لا يعدون على أصابع اليدين المجتمعة. لماذا؟ هنا نقول إما أن يكون هناك قصور، وأنا أتصور أن أكبر الأسباب قد يقول بعض الناس في رهبة. لا، مو صحيح، ليست هناك رهبة، بالعكس اليوم النساء كثير منهم يتكلمن في مجالس المواعظ والعزاء ويتجرأن على الحكم الشرعي، تحلل ما حرم الله وتحل ما حرم الله وتحرم ما أحل الله. إذا ليست الرهبة هي المانعة من تصدر النساء لأسئلة النساء، لكن الذي أظنه السبب الأكبر هو عدم التمكن. كثير من النساء تنتهي الدراسة الجامعية ويكون هذا آخر عهدها بالعلم. إذا حضرت تحضر حضور المثقفة لا طالبة العلم. شنو حضور المثقفة؟ حماس، اندفاع، دورة علمية، دورة مكثفة، متن علمي، شرح دورة، لكن تأثر لحظي ينتهي بانتهاء الدورة، أو ربما لو كانت في أحسن حالاتها يستمر معها لمدة يسيرة. إذن هذا يدل على أن المهم هو قضية الصبر على العلم والمداومة عليه والرسوخ فيه. اليوم نتمنى أن نصل إلى المرحلة التي تصل فيه المرأة إلى أن تغني المرأة بأسئلتها. حاجة اليوم للنساء كلما عرض لهن عارض سألنا الرجال. شو الحال؟ ربما في دقائق المساء وخواصها تسأل المرأة الرجل عن هذه الأسئلة. وكان كان من حق النساء أن يكون بينهن من يتعلمن العلم ويحرصن على أن يوجدن عالمات يتصدرن على الأقل لأسئلة النساء. أيضا من المسائل المهمة جدا، هذه ربما تتأكد في دراسة طالبات الشريعة أو أي دراسة شرعية سواء في دور القرآن أو غيرها. مهم جدا استشعار أن طلب العلم لا ينبغي أن يتوقف عند الدراسة الأكاديمية، بل خذوا مني الجامعة وحدها لن تعطي علم. خذوا مثال، لو قلنا منهج الفقه اليوم، منهج الفقه عندكم فقه واحد إلى فقه اثنين. لاحظوا كل واحد من الدكاترة عنده طريقة، متن يختار واحدة، طبعا لأنه ما في حرية باختيار المتن، المهم هو مقرر أنك تنهي لنا مثلا كتاب الصلاة والصيام. تجد إما الدكتور يريد أن ينجز المقرر بأي طريقة، ربما يمر، وهذا أنا أذكره جيدا أيام الدراسة الجامعية في فقه واحد كان المقرر ينتهي من الطهارة والصلاة. الدكتور المقرر اللي كان علينا في ذلك الوقت لم ينهي في فقه واحد إلا باب الغسل. تخيل الطالب الآن سيأخذ فقه اثنين وهو أصلا لم يدرس الصلاة كلها، بل لم يدرس حتى بعض أبواب الطهارة، لأنه ما الوقت لم يسعف الدكتور إلى أن يكمل المقرر. هذه مشكلة كبيرة جدا. لذلك الذي يريد الوصول إليه أن دراسة الشريعة وكلية الشريعة لن تعطي علما. ما أقول لن تعطي علما حتى لا أحبطكم، أقول لن تعطي العلم العلم المتين المبني على أصول. تعطي ثقافة عامة، نعم، تعطي إلمام ببعض أبواب الشريعة، نعم، لكن لا تعطي علم. العلم الشرعي يكون جهد ذاتي، العلم الشرعي جهد ذاتي تقوم به طالبة العلم وتجتهد فيه. ولذلك النساء يتفاوتن بقدر عطائهن، بقدر صبرهن، وبقدر قدرتهن على تحمل العلم الشرعي. هذا أيضا من الأمور المهمة. أيضا من الضوابط المهمة، من أكبر ما يعين على نيل العلم عدم التوسع في الترف، خاصة في أوساط النساء. الله عز وجل نعم أمرنا بالتحدث بنعمه، قال قل من حرم زينة الله. هذه النصوص كلنا يحفظها. أنا قلت عبارتي دقيقة، قلت عدم التوسع. كون الإنسان ينال شيء من مباحات الدنيا لا إشكال في ذلك، لكن أن تكون أكبر هم الإنسان هو الترف، هذا سيكون على حساب شنو؟ على حساب نيله من العلم. لذلك العلماء كانوا يذمون أشياء ربما هي من ضروريات اليوم في واقعنا. لما يذم مثلا العلماء كثرة الأكل. ليش ذموا كثرة الأكل؟ هل لأن الأكل حرام؟ لا، لأن الأكل سيؤدي إلى الثقل الذي سيؤدي إلى ضعف التحصيل. هذه نتيجة حتمية بلا شك. نفس الشيء قضية كثرة النوم. عمر رضي الله عنه كان يقول من كثر نومه ذهبت بركة عمره. من كثر نومه ذهبت بركة عمره. صح، هذا الكلام واضح. لذلك انظروا اليوم الذين أنالهم الله عز وجل ومكن لهم، تجد أنهم ما كان عندهم هذا الحرص على الإغراق في المباحات بالشكل الكبير. كل ما طار واحد في مباح انصرف وراءه، صار هو أكبر هم. هذا هو المذموم. أيضا من أعظم ما يلين العلم البعد عن الآفات، وأعظمها الحسد. حسد
يقتل طالب العلم. واحد يقول اليوم في حسد موجود بين طلاب العلم، نقول أكبر حسد موجود بين طلاب العلم. هذا الشيء بعض الناس يغيب عنه، لأن يظن أن الحسد موجود بين عوام الناس. هذا غير صحيح. الحسد بسببه طرد البخاري من نيسابور، وبسبب الحسد طرد النسائي من مصر حتى مات في الطريق رحمه الله تعالى. حسد آفة. طالب العلم إذا ما جرد نفسه من هذه الآفة فإنها ستؤثر في نيله بالعلم. من دعا لأخيه ومن دعت لأختها التي تشعر أن قلبها يميل إلى حسدها، النتيجة ستكون إيش؟ ستكون زكاة النفس وبركة العلم. عودوا نفسكم بالدعاء لهذا المحسود بظهره، لأن هذا علامة على سلامة الصدر التي أولى الناس بها هو طالب العلم الشرعي. الأمر الذي بعد أيضا قضية أعظم ما يعين على الطلب أن يقارن طالب العلم نفسه بمن هم أحسن منه، وهذا مهم جدا. اليوم اللي بيطالع الكسالى سيكسب، اللي بيطالع البطالين سيرطب، والذي يطالع أصحاب الهمم العالية سيكون مثل. هذا نتيجة حتمية بلا شك. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم في ميزان الدنيا شنو قال؟ انظروا إلى من هو أسفل منكم. هذا في الأمور الدنيوية، لكن في الأمور الآخرة لا، الميزان يجب أن ينقلب. انظروا إلى من هو إيش؟ أعلى منكم، لأن النظر إلى من هو أعلى منك والنظر إلى من هو أعلى منك سيجعلك تجتهدين في أن تكوني مثلها بل وأحسن منه. لا يجب أن تكون المقارنة بالضعاف. بعض طلبة العلم يأتي مندفع متحمس لطلب العلم الشرعي، لكن بعد مدة ينظر في من حوله، اللي حوله كلهم ولا إيش؟ كلهم أصحاب همم ضعيفة. فبدل بعد أن كان مندفع لطلب العلم متحمس، لما قارن نفسه بهؤلاء طيب فترت همته وضعفت. هذا مو بس حتى في العلم، حتى في العبادة. واحد رمضان جاي ناوي يختم 4 ختمات، أول ختمة لما ختم الأسبوع الأول طالع اللي حوله ولا واحد ختم. الختمة الثانية إذا قارن نفسه بهم ستكون بدل أسبوع أسبوعين. بل أعرف بعضهم يقول لما وقع في هذا يقول الختمة الثانية لم أنتهي منها إلا ليلة العيد. شوفوا كيف، ختمة في أسبوع وختمة الثانية في 3 أسابيع، والسبب هو إيش؟ المقارنة، ضعاف الهمم الذين حوله. وهذه ليست فقط كما ذكرت في جانب العلم بل في جانب العبادة، وإن كان في جانب العلم أبرز وأبرز. أيضا مما يثبت العلم تبليغه. هذه قضية مهمة جدا. تبليغ العلم من أعظم أسباب تثبيت العلم. لا تحتقر المرأة نفسها، تقول والله أنا إلى الآن ما انتهيت دراسة الجامعة إذا لن أتكلم ولا كلمة في الشريعة. مو صحيح. طيب النبي صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية. يقول العلماء آية يعرف معناها ويعرف ما دلت عليه، طيب يجوز له أن يبلغ. فبث العلم من أعظم أسباب ثبات العلم. بث العلم من أعظم أسباب ثبات العلم. كان بعض مشايخنا يقول إن الله عز وجل لما صبر على التعليم يقول الله عز وجل يفتح علينا في أثناء المحاضرة ما لم نكن قد حضرنا له قبل المحاضرة. هذا الفتح ليس فتحا، يعني هذا لا شك ان الله عز وجل لما راى اخلاص هذا الانسان وصبره. احيانا بعض المشايخ احنا شفنا كبار العلماء بعضهم ما عنده الا طالب وطالب، وبعض طلاب العلم الصغار قد يستنكف ان يعقد درسا علميا لطالبه. انا اعرف احد الاخوه اخر عهده بتدريس كتاب يمكن من اكثر من 6-7 سنوات، والحجه انه لا يجلس اليه احد. طيب ولو واحد، قال له واحد، في اكثر من واحد، في 2، في 3. شوفوا سبحان الله الفرق بين هذا وبين الشيخ ابن عثيمين. حدثني احد طلاب الشيخ القدامى يقول الشيخ رحمه الله كان يعطي بعض الطلاب فلوس عشان يقعدون. هذا الكلام ايام ضعف الصحوه العلميه في السبعينات، اخر السبعينات. كان بعض طلبه العلم فقراء فينتهي من الدراسه مثلا في الجامعه ويذهب ليسترزق، فيقول الشيخ كم تاخذ؟ قال والله بكذا، مبلغ زين. فقال الشيخ انا اعطيك مثلها واجلس امامي. الشيخ هو كان ينظر إلى مصلحة نفسه قبل مصلحة الطالب. شنو مصلحة نفس الشيء؟ يبي يجلس يعلم. طيب لاحظوا التحول الغريب الآن، يعني بين هذا الكلام كان في تقريبا في آخر السبعينات 79 وأول الثمانينات، وكان لا يجلس إلا طالبين. يحدثني أحد طلاب الشيخ في 1407 لم يكن أمام الشيخ إلا 12 طالب فقط. طيب وبعد غزو الكويت الناس كانت تجلس في الشارع، لم يجدوا مكان يجلسون. شوفوا الآن بدأ بطالب يعطيه فلوس حتى يقعد، ثم بعد ذلك 12 طالب، ثم بعد ذلك امتلأ المسجد وأصبح اليوم إمام الدنيا. يعني ثمين اليوم إذا ذكر اسمه في كل أبواب العلم، طيب الكل يعرف قدره رحمه الله. إذا كان هذا أريد أن نصل نتيجة أن طالب العلم إذا أناله الله علما يجب أن يبثه بين الناس وأن يصبر، لا ينظر إلى العدد. الشيخ العلامة صالح السبلان أنا حضرت عنده درس الفجر، عنده طالبين، واحد ماسك كتابه يدون الفوائد والثاني ينعس.
جاي نايم يعني، والشيخ يتكلم كأننا أمامه الطالب، ما هو والله نقول والله فتران ولا ضعفان في الإلقاء، وإنما هو لم يغير من درس. وإذا هذا يدلك على أن سبحان الله هؤلاء العلماء أبقى الله ذكرهم لأنهم صبروا على العلم ولم ينظروا إلى الجماهير وأعداد الناس وامتلاء القاعات والطلبة. بالعكس، يمكن الاثنين هذيلا الله عز وجل يجعلهم يجعلهم يعني ممن يبارك الله فيهم، وهذه الأعداد الكبيرة تنصرف ولا ينتفع بهم أحد. طيب، هذا الشق الأول من المحاضرة. الشق الثاني الملكة الفقهية وطرق تحصيلها. طيب، الملكة الفقهية باختصار هي التي جمعت بين وصفين. طيب، هناك تعاريف كثيرة جدا لا أريد أن أتعبكم بها. الملكة الفقهية هي الجامعة بين الحفظ والفهم. لا يمكن أن ينال الإنسان ملكة فقهية إلا باجتماع الوصفين. ممكن يكون حافظ لكنه ليس فاهم. طيب، الحفظ وحده ليس كافي؟ لا، النبي صلى الله عليه وسلم قال رب حامل فقه إلى من هو أفقه منه يعني أفهم منه. هذا الذي نقل العلم حافظ لكنه ليس فاهم. إذن لابد من اجتماع الوصفين، الحفظ وكذلك الفقه. لذلك قال الإمام مالك رحمه الله تعالى: ليس الفقه بكثرة المسائل ولكن الفقه نور يؤتيه الله من يشاء. إذا الإمام مالك أشار إلى الشرطين اللي هم شنو؟ إلى الحفظ وإلى الفهم. يعني كان يقول كثرة المسائل ليس كافيا وحده اللي هو الحفظ، لابد أن يكون نور يؤتيه الله من يشاء، والنور هو المقصود به الفهم. طيب، مقومات الملكة، هناك عدة مقومات لتحقيق الملكة، بعضها كسب الإنسان وبعضها ليست في قدرته. أول مقوم هو توفيق الله عز وجل. الإنسان قد يحفظ كتب الفقه مجتمعة وكلام الأئمة، لكن إذا عدم التوفيق لن يحصل له هذا الفهم. غالبا يرزق التوفيق من رزق التواضع. كل ما ذل الإنسان للعلم متواضع الله يرزقه التوفيق، كل ما تكبر سلب منه التوفيق، بل قد يوقعه في يعني أحرج المواقف. يمكن ذكرت لكم قصة الإمام الماوردي يقول: خرجت من بيتي يوما وقع في نفسي أنه لا أحد أعلم بالفقه منه، حتى جئت إلى حلقة العلم وأخذها العجب لها، فجاءت امرأة مع ابنة لها تسألني مسألة في الحيض، يقول: فأغلق علي، ما استطعت أن أجيب، والطلاب ينظرون إلي محرج، حتى جاء طالب متأخر فسألته فأجابها طالب من طلاب الموارد، فلما أجابها قالت: والله إنك خير من ملء الأرض من هذا. يقول هو وعد في نفسه، يقول: عرفت أن الله أراد أن يؤدبها، لأنه وقع في نفسه شنو؟ أنه أفقه أهل هذه المدينة. هذا لما سلب هذا التواضع وقع في نفس العجب بنفسه، أوكله الله لنفسه. إذن أول مقومات الملكة توفيق الله عز وجل، وهذا يحصل كثيرا. بعض الناس الله يفتح عليه في باب مثلا الشعر، صح، في باب مثلا الحفظ، في باب الحفظ. أنا أعرف ناس ختموا القرآن 45 وواقع موجود. طيب، رأيت حلقة في مصر، حلقة قرآن كريم فيها قرابة أكثر من 130 طالب أعمارهم لا تتجاوز التاسعة، كلهم يختبرون القرآن. 130 طالب. وهذه المواهب موجودة في الأمة، لا يقول واحد والله 9 سنين هذه كانت في سيرة تراجم الأئمة القدامى، لا، هي موجودة. لذلك هذا الأمر قد يعطيه الله موهبة لمن شاء من. الشيخ الألباني ايش كان يقول رحمه الله؟ هذا يبين فيه أن ليست كل العلوم يعني الناس يتفاوتون في تحصيلها وقدرتهم عليها. ايش كان يقول رحمه الله؟ يقول، وأنا سمعته في شيء، يقول: لو كان علم تفسير الرؤى الأحلام ينال من الكتب لكنت أسبق الناس فيه. طيب، لكنها هبة يهبها الله من يشاء.